السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف ما وعدتكم ان شاء الله غادي نخدموا لابليكاسيون الثانيه في لي بروفيزيون بور ريسكي شارج. كما شفتوا في الفيديو اللي داز درنا شويه تقديم على لي بروفيزيون بور ريسكي شارج وخدمنا لابليكاسيون الاولى. اللي ما شافاش يرجع للفيديو اللي داز. دونك لابليكاسيون جوج عندنا 31 12 2019 avant-hier on vous donne les opérations suivantes. Donc, عندنا l'opération الأولى, l'entreprise pense perdre 15 000 dirhams. On change, l'opération est jugée dans le court terme. Donc, هنايا في هذه الحالة هذه كنهضروا على البيرت دو شونج. يعني إلا سمعتيو دوفيز أو لا بيرت دو شونج يعني هنا كنهضروا على البروفيزيون بور ريسكي شارج فينانسيير. دونك اول حاجه خصنا نعرفو هو شنو هو المونطون اللي كنظنوا اللي كتظن الشركه انها غادي تخسروا. يعني غتخسر 15000 بويسك ان هاد 15000 ايت اون بيرت راها بروفيزيون. دونك لوبيراسيون يجي دون لو كور تيرم يعني مومونتاني. دونك لونتربريز pense perdre 15 000 dirhams en change. يعني عندنا dotation d'exploitation aux provisions pour risque et charge. يعني الكتابة اللي ممكن ندير كما العادة كنكتب ديب pour risque et charge في الديبي. خلاص في الكريدي ديما بروفيزيون بور بيرت دو شونج. يعني سهل منا ما كاينش. فين ما سمعتي دوفيز وكاينه اون دوطاسيون يعني واحد البروفيزيون وكانت بروفيزيون بحال دابا هنايا كيف كنشوفوا سمحوا لي بحال دابا هنايا كنشوفوا بان كاين اون بيرت 15000 يعني هي البروفيزيون كنحطها بروفيزيون كنديرها بروفيزيون بور بيرت دو شونج اللي هي 15000 وبالتالي حتى في الديبي 15000 dotation d'exploitation provision pour risque et charge. دونك هذه بالنسبه للوبيراسيون الاولى. بالنسبه للوبيراسيون الثانيه عندنا l'entreprise او suite à un litige avec un fournisseur on pense décaisser 45 000 dirhams dans 6 mois. dans 6 mois قل من 12 عام. دونك مومونطاني décaisser يعني غادي نخرجوا سي اون بيرت نيت لان اون بونس ديكيسي يعني كان غادي نخرجوا من لاكيس ديالنا هذا المونطون ديال 45000. وعلاش هذا الشيء؟ لان عندي واحد ليتيج افيك ان فورنيسور وقلنا بان الليتيج مع الفورنيسور حتى هو راه كيدخل في الدوطاسيون ديال ليكسبلوطاسيون. يعني اول حاجه كندير بروفيزيون pour litige وكنعطي المونطون كامل اللي كنقولوا غنديكيسيه اللي هو 45000. وهنا ندير ديب و بروفيزيون بور ريسك يعني ريسك اند شارج ولكن مومونطاني حيت هنا ما كانش حنا داعي نديرو انها مومونطاني لان بيرت دو شونج كاينه. اما هنايا مومونطاني علاش؟ لانها انفيريور ان هي 6 موا. دونك لو ليتيج ديما هو واحد الصراع واحد المشكل عندنا مع شي واحد دخلنا في ليكسبلوطاسيون ديالنا يعني في الخدمه ديالنا عندنا علاقه مع مباشره مع الخدمه اما فورنيسور اما ان كليون اما يكون حتى بيرسونيل ديال لونتربريز. كانت فوق 12 الموا كتسمى ديورابل من تحت 12 الموا كتسمى مومونطاني اللي درنا دابا. دونك لوبيراسيون 3 suite à un contrôle fiscal on pense verser à l'État une amende de 10 000 dirhams après 2 mois. يعني بالنسبه لواحد من دابا سميتو دو موا دابا شهرين
كنظنوا اننا غادي نخلصوا للدوله واحد اون بونس، يعني ماشي خلصناها، غير كنظنوا اننا غنخلصوا كنقدروا 10000 درهم. دونك علاش هذا راجع لواحد الكونترول فيسكال داز على لونتربريز، يعني الدوله صيفطات واحد الكونترول فيسكال. هذا الكونترول فيسكال الدوله ماشي ديما كتصيفطو لك، او ماشي ديما كيوقع لي. هذا الكونترول فيسكال كيجي على الغفل، يعني لا علاقه له بالاكسبلوطاسيون، يعني ديما هو سي اون دوتاسيون نون كورونت يعني ما دخلش في الاكسبلوطاسيون. دونك ديما كندير دوتاسيون نون كورونت بور ريسك اي شارج. دونك بور ريسك اي شارج شحال المونطون؟ 10000. اش كنسمي هاد لو كونترول فيسكال؟ كنسميه بروفيزيون، كنكريديتي بروفيزيون بور اموند دوبل، اسمحوا لي، دوبل بروفيزيون بور اموند دوبل droit اي بيناليتي. هادي الكتابه اللي كنديرو، وبالتالي نعطيها 10000، لأن 10000 كلها هي اللي كنظنوا اننا غادي ندوزوها للإيطا. دونك دوتاسيون نون كورونت بور ريسك اي شارج. قلت نون كورونت لانها ما دخلش في الاكسبلوطاسيون، سي يعني اش كنقولوا اون انسبكسيون فيسكال. دونك ولا كيف شفنا في الاول كانت اون انسبكسيون فيسكال، ها هي في لوبيراسيون الاخرى ديال الفيديو اللي داز. دابا كنشوفوا عندها تسميه واحده اخرى، واحد الكونترول فيسكال، يعني غير تسمع غير تفهم من الجمله انها شي دوريه او لا شي لجنه جات ديال المراقبه للشركه. دونك لوبيراسيون الرابعه هي لا ريبارتيسيون دان مور va nous coûter 60 000 dirhams à répartir sur 3 ans. يعني حتى حنايا كنقولوا ما خلصناش، كنقولوا بان لا ريبارتيسيون ديال الحيط ديال لونتربريز غادي يكلفنا 60000 درهم. هاد 60000 درهم اللي واجب علينا نقسموها على 3 سنين. دونك انت سمعتيو ريباراسيون دو غروس ريباراسيون، قلت لكم في الفيديو اللي داز كنقولوا provision pour charge à répartir sur plusieurs exercices. Donc, ولكن منين ديما لي غروس ريباراسيون كيفوتوا لنا عام، و بويسكو انهم كيفوتوا لنا عام يعني ce sont des réparations durables. Donc provision pour charge à répartir sur plusieurs exercices. دونك غنعطي المونطون ديال اش المونطون اللي غنعطيه. هو قالك غادي نريبارتيو داك المونطون فا نو كوتي شحال؟ فا نو كوتي 60000، ولكن ا ريبارتير سور 3 ans. يعني حنا 60000 كيخصنا نقسموها على 3 سنين باش نعرفوا العام ديالنا 2019. دونك شنو غادي نديرو؟ 60000 على 3 غتعطينا 20000. دونك نديبيتيو 20000. وهنا طبعا c'est une dotation d'exploitation aux provisions pour risques et charges ولاني durable حيت فايتة عام راه 3 ans. دونك كيف كتشوفوا ان فقط يكفي فهم لي زوبيراسيون، اما الريسك شارج راه اصلا في لي زيكزامان ما كيحطوش شي اوبيراسيون اللي هي معقده. دونك لحد الان شفنا هذا سميتو هاد لي ريبارات، هاد لي زوبيراسيون اللي لحد الان وحده منهم ممكن تحط لك في ليكزامان بهذه السهوله، ويمكن لك تدير وحده من هذه الكتابات.